السلام عليكم، اهلا بيكم في مطبخي. تيجوا النهارده نعمل كيكه الكافيهات. كيكه سهله قوي، او ماربل كيك او زبرة كيك، سموها زي ما تسموها. بس هي بجد بجد لذيذه وتحفه جدا، طعمها حلو قوي وسهله قوي قوي قوي، ما خدتش وقت. شايفين جميله ازاي؟ يعني هنرضي كل الاذواق، هنرضي اللي بيحب الفانيليا ونرضي اللي بيحب الايه، الشوكولاته او الكاكاو. هنعملها في ايه، في قالب واحد. شايفين جميله ازاي؟ ما شاء الله، ما خدتش وقت وسهله جدا. ونعمل منها الكمية اللي احنا عايزينها ونغلفها ونشيلها في التلاجة. سهلة جدا. يلا بينا نعملها مع بعض. عندي المكونات سهلة قوي. عندي 3 بيضات، وعندي 100 جرام من الزبدة. انا هستخدم زبدة واستخدم الزيت. الزبدة تديها طعم حلو والزيت هيديها ايه، طراوة. فعندنا 3 بيضات و300 جرام من الدقيق و100 جرام من الزبدة ونص واربع معالق من الكاكاو وكوباية سكر 200 جرام و50 جرام من الزيت و180 جرام من اللبن. وطبعا ما ننساش الفانيليا والايه والبيكنج باودر. وكل المقادير ان شاء الله هكتبها في صندوق الوصف. اول حاجة هنعملها، هحط الزبدة، والزبدة بدرجة حرارة المطبخ، وهنزل عليها بالسكر 200 جرام سكر او كوبايه سكر ما شاء الله مظبوطه. واحط وانزل عليها بربع كوبايه زيت او ال50 جرام من الزيت، ونضربهم كويس لحد ما لونهم يدي لون فاتح ويديني فوليوم حلو كده، يدي هشاشه للايه، لكده. بعد كده هنزل بالبيض، وطبعا ما ننساش الفانيليا سواء سائل او بودر. انا بحب البودر على فكره، بتبقى طعم بتبقى ريحتها حلوه. هديهم ضربة كده ما شاء الله، حتى اتأكد برضو ان السكر ايه داب. بعد كده هنزل برضو باللبن واديهم ضربة برضو من المضرب. وكده الخليط السائل كله جاهز. هنزل بقى ب 300 جرام من الدقيق، هما حوالي كوبايتين، وعليهم معلقة كبيرة من البيكنج باودر. انا حطيت معلقتين صغيرين لان دي معلقة صغيرة، فنحط معلقة كبيرة من البيكنج باودر. واهم حاجة ما ننساش رشة الملح. كده خليط الكيك جاهز. هنقلبه كويس عشان نتأكد ان مفيش اي دقيق او تكتلات موجودة فيه لحد ما يبقى ناعم قوي معايا. ممكن نستخدم المضرب بس نستخدمه على الايه، على الهادي قوي. خلاص كده خليط الكيك جاهز. ده كيك الفانيليا. نعمل ايه بقى؟ هنجيب بولة وهنقسم الخليط لنصين. تمام. بالنظر كده بالويم. احنا مش عارفه، انا مش عارفه الكميه قد ايه، بس بالنظر هنقسم الايه، نصين متساويين. نص هحط عليه الكاكاو والنص التاني هيفضل ايه، فانيليا زي ما هو. احط الكاكاو، وطبعا الكاكاو هينشف الايه، الكيك. فانا حطيت حوالي 3-4 معالق من اللبن ومعلقه زيت او معلقتين من الزيت، بحيث يوصل لنفس القوام بتاع الايه، الفانيليا او قوام الكيك قبل ما احط عليه الايه، الكاكاو. تمام. حطيت لبن لحد ما حسيت ان المدار بقى في نفس قوام الكيك الفانيليا، اللي هو الجزء التاني يعني. كده خلاص الخليط جاهز والتاني جاهز. عندنا بقى كذا اختيار. ممكن نصب مباشرة في القالب اللي احنا هنعمله. انا هعملها في القالب الانجليش كيك. دهنته زيت وحطيت ورقة زبدة، وممكن ندهن زيت كفاية او رشة زبدة او دهنة زبدة. دهنتها زبدة الصراحة، او رشة زيت، او ممكن ورقة زبدة زي ما انا حاطة كده. والخليط حطيته في كيسين تلاجة او كيسين اللي هم تزيين الكيك، او نستخدم معلقة الايس كريم. نحط معلقة معلقة. فانا حطيتهم الاسهل والاسرع في كيسين. فحطيت طبقة بيضة وبعدها بني، وهكذا بالتبادل لحد ما يخلص الايه، الخليط معايا. تمام. اخر جزء كده من الابيض تقريبا، اخر جزء كده. بعد كده هحط عليه، مش شرط انهي بالابيض او انهي بالايه، بالشوكليت. اللي يعني اللي متبقي انهي بيه وخلاص. كده كده كلهم هيختلطوا مع بعضهم وهيدوني شكل الايه، الرخام. خلصتها كده. اجيب بقى خله او خله او عصايه خشب يعني، او سكينه رفيعه، واعمل بقى خطوط كده بالطول والعرض، بحيث يتداخل الايه، البني مع الابيض كده، ويديني شكل الايه، الماربل او الرخام او الزبرة كيك زي ما تسموها. انا مشغله الفرن على درجه حراره 180. حطها على الشبكه. خدت تقريبا ساعه. اختبرتها قبل الساعة، بعد الساعة الا ربع لقيتها لسه طرية. سبتها ربع ساعة كمان لحد ما استوت. واختبرتها برضو بالخلة وطلعتها زي ما انتوا شايفين، هي لسه سخنة خالص.
ما شاء الله لونها حلو سواء تحت او من فوق. شايفين جميله ازاي؟ حلوه جدا. يفضل بقى، انا دايما مستعجله، يفضل ان احنا نقطعها قبل الايه، بعد ما تبرد خالص. انا طبعا مستعجله دايما عشان التصوير، فبقطعها وهي ايه، وهي سخنه. تمام. شايفين جميل. ويستحسن ان احنا نقطعها سميكه شويه عشان ايه، نحس بطعمها، تبقى الحته ايه، مدملكه كده زي ما بيقولوا. شايفين جميله ازاي؟ الكيك طري وهش وحلو جدا من جوه. وما تقلوش، هو مش ناشف من بره، احنا مجرد ان احنا نغطيه او هنغلفه هيطرى وهيبقى كله ايه، طري كده ودايب في البق. جربوها بمقاديري وان شاء الله تطلع مظبوطه معاكم. وما تنسونيش في اللايك والشير. اشوفكم في فيديو جديد. باي باي.